أنت لوين بدك توصلي معي؟ هاد مو أنت علي. لا أنا وما رح أتغير بنوب، ولا تفكري إذا امبارح حكينا شوي رح صير أخذك بالأحضان. مو أنت، امبارح كنت حساس وحقيقي أكثر. ماني فاضي لك. فهمني أنت شو مشكلتك معي؟ بعرف ما حبيتني من لما شفتني، بس امبارح حسيت بشي تاني. شو صار لك اليوم؟ إحساسك كان بمحل. معلش بعد احكي الحقيقة لتنروق. لا تضغطي علي. قولي. انت حابة تعرفي شو مشكلتي معك مو؟ لايكي.